علاج الشقر الانفي علاج نهائي يعني بشكل فعلا؟ عام طبعا، بشكل عام طبعا، بس مع المتابعه، مو بس يعني بس ايه المتابعه اللي مضطره المتابعه هي لها؟ المفروض انه هو الفحص الدوري، او انه مثلا عنده تيجي نوبات تحسس ناخذ بخاخات الحساسيه، معالجه التحسس نفسه. وكل الاسباب من الاسباب الكبيره هي نوبات التحسس اللي بتخلي طبعا هو الحساسيه الاسباب اللي جدا هامه بهذا الموضوع. يعني هي التحسس الانفي هو على طورين، اول طور هو السيلان، ثاني طور هو طور الضخامه اسمه، يعني بيتضخم كل شيء بالانف جوا، بيتضخم، قرينات بتتضخم، مخاطيه الانف كلها كله بيتضخم، فبصير هذا الشيء.